Les amis، السلام عليكم. حلقة جديده. اليوم بغيت نهضر على سمير المرابط مورا les deux matchs amicaux ديال المغرب ضد ليكوادور والباراغواي. لعاب اللي بين les qualités ديالو و le profil اللي كنظن غيعطينا بزاف في sélection. Bon، سمير المرابط عنده 20 عام، كيلعب في ستراسبورغ. La valeur marchande ديالو 18 مليون ديال الاورو. تخيلوا معايا، شهر 7 اللي فات، يعني الاول ديال الموسم، كانت la valeur marchande ديالو 50 الف اورو واليوم طلعت ل 18 millions d'euros. علاش؟ حيت كيلعب ديما titulaire مع ستراسبورغ، gaucher نقية بزاف، باقي صغير، très intelligent، كيعرف يلعب في les petits espaces، كيقدر يعطيك la profondeur، كي pallier les projections ديال العناوي. Un excellent joueur، عنده دوك ال qualités ديال les joueurs ديال الفوتسال، يعني كيقدر يخرج كره في les petits espaces، une aisance technique exceptionnelle صراحه، un pied gauche de très haut niveau و un rapport مع ال ballon exceptionnel. هاد العام اول عام ليه في le monde professionnel، ومع ذلك قدر انه يثبت راسو، ياخذ الرسمية في اول موسم ليه في la Ligue 1. سمير المرابط c'est un milieu اللي تقدر تلعبو soit pivot، يعني milieu défensif قدام la défense، soit milieu central، تقدر même تلعبو milieu offensif parce que عنده des qualités techniques و les qualités ديال conduite de balle و l'aisance technique اللي تقدر تسمح ليه انه يلعب حتى في هذاك ال poste. كيلعب بال gaucher. ما نساوش ان البداية ديالو elle était marquée par le futsal. سمير المرابط ولد un quartier في ستراسبورغ، يعني من صغرو هو كيلعب كره في الزنقه. المهم راكم عارفين، كلنا لعبنا كره في الزنقه. الحلم ديالو كان هو يلعب مع ستراسبورغ، ولكن غتجي واحد الفرصة من طرف la fédération ديال فرنسا اللي غت proposer ليه يدير une formation في الفوتسال، حيت شاف عنده la technique وكيلعب برجليه مزيان، كيلعب مزيان في les petits espaces، وبغاو يشدوه باش يولي professionnel في الفوتسال، ولكن ما بغاش. جاتو offre من l'Espagne حتى هي باش يدير ال futsal professionnel وما بغاش، رفض. في 2022 غادي يحقق الحلم ديالو وغادي يلتحق بال centre de formation ديال ستراسبورغ pendant عامين. في 2024 غادي يجي l'entraîneur اللي غادي يبدل ليه حياته، اللي هو ليام روسينيور. غادي يشد ستراسبورغ في شهر 7 في 2024. العام الاول غادي يكون بزاف في la feuille de match ولكن ما لعبش. والعام الثاني ديال روسينيور، اللي هو هاد la saison، هاد الموسم هذا، غادي يلعبوا titulaire تقريبا les matchs كاملين. واخا غادي يمشي روسينيور لتشيلسي في شهر 1، ولكن بقى titulaire مع غاري اونيل، l'entraîneur جديد ديال ستراسبورغ. Bon، كما قلت لكم، هذا العام لعب تقريبا كاع الماتشات مع ستراسبورغ. منين بدا العام titulaire تقريبا في الاغلبية ديال الماتشات، كيلعب في الوسط. اغلبية ديال الماتشات لعبهم مع باركو اللي جا من برايتون لستراسبورغ، l'argentin. بجوجهم gauchers، كي récupérer و بزاف ديال les ballons. المرابط très très grande qualité de passe، كيخرج من la pression facilement، c'est un excellent joueur. جوج ماتشات الاخرين غادي يلعب مع المغرب. الماتش الاول لعب 10 دقائق contre l'Équateur، والماتش الثاني لعب تقريبا الماتش كله 82 دقيقه، وكان هو الماتش référence ديالو مع المنتخب. Excellent match، récupéra بزاف ديال les ballons، des très bonnes interceptions. كان تفاهم كبير بينه وبين العناوي، حيت العناوي كان كيت projeter بزاف للقدام، donc هو كان كي pallier دوك الطلعات ديال العناوي. شنو نقول لكم، لعاب انا كنظن بانه غيلعب Coupe du Monde، و je pense انه خاصو يلعب Coupe du Monde. كنظن انه c'est le plus performant في هاد le poste هذا. كاين حريمات حتى هو، après حريمات تيعطيك حوايج اخرين بحال la possession، la précision، les passes قصار، و c'est plus un joueur ديال les petits espaces. سمير المرابط كيعطيك de la profondeur، كيطلع بكره، عنده une excellente conduite de balle. باقي صغير في السن ديالو، يعني fougueux، باقي عنده الجهد كما كنقولوا. Je pense qu'il va apporter بزاف المنتخب، حيت باقي صغير وباقي قدامه مستقبل كبير. هاد les deux derniers matchs ديال المغرب contre l'Équateur والباراغواي، شفنا la qualité ديال هاد اللعاب، كيعرف يجيري ويخرج من اي pressing كما كان. Il a l'œil، عنده une très très bonne vision، كيسكاني terrain مزيان. Tactiquement، il est rigoureux et sérieux. Les mouvements ديالو كيبينوا انه ماشي لعاب اللي يلاه اول موسم ليه en pro. Je pense sincèrement انه لعاب غيكون عنده مستقبل كبير، لا في un grand club européen، لا في ال sélection ان شاء الله. في la Coupe du Monde، il va rapporter un choix de luxe بالنسبة ل l'entraîneur و une variété ديال les choix tactiques بالنسبة للوهبي. انا je pense باللي وليت fan ديال هذا اللاعب.